ندور دابا الدراري في la page، غادي نهز الاسئلة اللي بانوا لي كيتعاودوا في les commentaires وغادي نجاوبكم عليهم. بحال دابا البنات، اغلبية هادشي اللي كيديروا، داك الشهر دخلت 2911 درهم، هذه دخلات نقيه، هما راه ناقصين منها. دابا باغي تشارجي ال compte، قلت لك دابا هنا حيت انت يلاه بادي غادي يهرسك، الا ما لقيتيش ولا شي حاجة غادي تهرس. دوزو معايا الدراري، دابا غادي نشرح لكم بحال اول مرة ندخل انا inDrive. تدخل l'application، غتدخل ليها، اول حاجة غادي نحولوها للعربية باش ما تلفش. هما ثلاثة الشراطي اللي الفوق على اليسر، paramètres، اللغه، كختار العربية فوق، modifier. احنا ندخلو دابا ثلاثة الشراطي اللي الفوق، كتبدل هاد، كتدخل هاد وضع الشريك السائق. انا كنشرح لكم بحال اول مرة داخل. كتورك تاني الفوق داخل المدينة، سائق، دراجة نارية. كتدخل هاد الاولى معلومات اساسية. اول حاجة هي التصويره، التصويره تكون باينة، تقول لك ما تكونش نضاضر، ما تكونش هكا، ما تكونش هكا، المهم التصويره تكون باينة واضحة بحال هذا اللي في التصويره دابا. السمية، الكنية، تاريخ الميلاد، هو خص يكون غير ما تكونش قل من 19 عام، 19 عام الفوق غادي يقبلوك. البريد الالكتروني ديالك، رخصة القيادة ما تدخلش ليها الا عندك موتور صانية ولا 33 ولا 96، ما تدخلش ما بلا permis، ما تحتاج كاع ال permis. ولا عندك موتور كبير ديك الساعة كتدخل لهاد رخصة القيادة وكتصور ال permis من القدام واللور، النمرة ديال ال permis، وهنا تاريخ الانتهاء الصلاحية. هنا تاكيد الهوية هي la carte nationale، كتصور بحال هكا مع la carte كيف ما هذا في التصويره كتصور مع la carte. دابا نتوما الحاجة ركزوا على التصاور، خصهم يكونوا باينين، ديما كيرجع لك ال compte على التصويره، ركزوا يكونوا باينين التصاور. حتى فاش تصور لهم la carte بوحدها صورها مزيان. رجعوا دابا هنا كتصور la carte بوحدها، كتصورها من القدام ومن اللور بوحدها، والرقم البطاقة. هاد شهادة حسن السيرة والسلوك ما تحتاجوهاش. اي حاجة فيها هاد علامة خضراء بلا ما ندخلها والو، هذه كتكون ماشي ضرورية. بحال دابا ال permis الا كان عندك، وهاد شهادة حسن السيرة ورمز الإحالة ماشي ضروري، واخا يكون عندك كاع permis ماشي ضروري. غتدخل هاد معلومات السيارة، كتورك عليها، العلامة التجارية. الدراري ديال بلاكة صغيرة ركزوا على واحد الحاجة، غتقلب على AB moto، كتدخل هاد ال AB 110 صافي، وكتختار اللون ديال الموتور نديرو اصفر، فهمتي، AB 110. لوحة التسجيل كتكتب هنا ال matricule، ال matricule ضروري خصو يكون في الموتور ضروري، ولا ما غاديش يتقبل. والتصويره ديال الموتور تكون هكا من اللور، تكون باينة حتى البلاكه، البلاكه تكون باينة مزيان. انا نيت اول مرة رجعوا لي على البلاكه ما كانتش باينة مزيان. ركزوا على التصاور، ديما كنعاودها، ركزوا على التصاور. هنا الوراق ديال ال moteur، carte grise، كتصورها من القدام ومن اللور، الموديل ديال الموتور. صافي راه كتبان عندكم نتوما هذيك تام بالخضر، 6 السوايع 4 السوايع راه كيجاوبوك. احنا الدراري دابا نقولوا دازت 4 السوايع 6 السوايع وجاوبوني، انا غادي ندخل دابا راه تقبلت. كتبقى الدور دابا هادي بحال هكا، جاري البحث عن طلبات، الا كان شي واحد قريب غادي يطلعوه عندي. دابا هذا الدراري بين ما كيدير recherche كيقلب واش واحد قريب ليا، غادي نوريكم واحد ال plan. كتسولوني اينا map كنخدم بها، غادي تدخلوا هاد جوج الشراطي اللي الفوق اللي فيهم واحد جوج دويرات اللي على اليسار الفوق، ها هما. كتورك على المتصفح، كتختار هاد Waze. الا ما عندكش Waze portable كتيليشارجيها بوحدها، ومن بعد كطلع عندك هنا كتختارها، كتولي direct portable اللي يدخل Waze. دابا انا طلع عندي هاد الدري هذا، هاد الدري بعيد عليا بكيلومتر واحد، غنقول لكم شحال غادي. دابا انا دخلت غادي هو 3 كيلومتر ب 11 درهم، مزيانه. الا بغيت نمشي بداك الثمن كندير القبول، ما بغيتش كنختار هنا، كدير تورك على داك القلم وكتكتب هنا بشحال بغيتي تمشي وكتصيفط لي. بحال دابا ندير لي انا 15 درهم، ها هو راه صيفطها لي، واش غادي يقبل ولا لا؟ هو راه داير 11 normalement، درت ليه 15. وما خصوش يقبل، حيت انا دابا راه ما خدامش. غادي انا نوريكم دابا مثلا الدراري، شي واحد الا كان داير les courses، تتبان لكم دابا ديك 4.5، راه ديك 5 اللي بين دوك جوج اقواس، هذوك هما les courses اللي دار. هادي باش غادي تنفعكم نتوما الا كنتي يلاه بادي. شي واحد ما داير حتى شي course، احسن ما تمشيش عنده، حيت انت يلاه بادي غادي يهرسك. الا ما لقيتيش ولا شي حاجة غادي تهرس، غتمشي عند الاول ما تلقاش، الثاني ما تلقاش، تقول غادي نحبس كاع انا هادشي. يعني ديما في الاول ركز على شي واحد déjà داير شي course باش ما يعذبكش، حيت شي واحد الا كان يلاه ما داير حتى شي course تيكون يلاه بادي، يا اما ما عارفش يخدم ب l'application، يا اما شي واحد كيجرب. وثاني ممكن طيح في بنادم يلاه بادي اول مرة كيخدم معاه عادي، ولكن تتفادى كاع هادشي وخدم مع بنادم اللي déjà خدام في الاول، تتعلم، وديك الساعة تبقى تشد كلشي. بحال دابا هاد محسن راه عنده 5 ديال les courses، كتشدو كتمشي بحال هكا طاق، كدير القبول مقابل 13 درهم. ما بغيتش دابا انا نوريك حيت ممكن يشدني. كتمشي كتشوف شحال بعيد عليك. دابا هذا راه بعيد عليا 5 كيلومتر، يعني راه ما خداماش ليا. 2 كيلومتر لتحت هكا كنخدم انا، وكاع 1 كيلومتر، 2 كيلومتر. الا لقيتي راسك ما كتحركش بزاف وداكشي كتاخد 2 كيلومتر. المهم هذيك هي ال maximum. الا فتي جوج راه ما عرفتش كل واحد كيفاش كيبان لي، انا ما مسلكانيش. غادي ندوزو كيفاش تشارجي l'application، حيت هاد l'application كتشارجي واحد ال solde فيها وهما كيبقاو. انا كنهضر بحال دابا هذا راه هو اللي دخل عندي دابا، هذا انا هو من اللي قراب ليه دخل عندي، خاصني ندخل. هذا دغيا كيتشد، بحال هذا دغيا كيتشد، يعني شي واحد دخل عندكم غير قبلو دغيا كيتشد. اجي نكمل لكم دابا، حيدو. انا دابا هذا دابا باغي تشارجي ال compte، قلت لك دابا هنا كتشارجي انت بحال دابا كتشارجي 20 درهم، وصلتي شي واحد 10 دراهم كيعطيك 10 دراهم في ايديك، انت راه خديتي 10 دراهم كامله، ولكن هما كيحيدوا لك واحد الدرهم من ال compte ديالك. بلاتي نوريكم كيفاش. دابا كتدخل لهاد المحفظه، عندي 200 درهم في ال compte، انت راه غادي يكون عندك zéro في الاول. غتدخل هاد تعبئة الرصيد، غادي تختار دير 20 درهم مثلا، دير 20 درهم ولا اكثر، اقل حاجة 20 درهم. كدير هاد طريقه الدفع، كدير وفاكاش، كتدخل وفاكاش، كتدخل هنا النمرة ديال la carte ديالك. بلاتي يعني ندخلها وغادي نوريكم كيفاش. فاش كتدخل النمرة ديال la carte كدير ديك ارسال، كيعطوك هاد الصفحة هادي، كتشدها كتسكرينيها كتديها لوفاكاش، هما كيدخلوا، كتعطيهم 20 درهم، هما كيدخلوها لك في ال compte. ولا عندك ال compte ديال البنكه، لا فاش كدير ديك طريقه الدفع، بلاتي نوريكم طريقه الدفع، كتختار كارطه ديالك، تدخل la carte ديالك ديال البنكه هاك باستخدام بطاقة مصرفيه. انا مدخل déjà ديالي تما. هذه هي الطريقة باش كتعمر ال compte ديالك. الدراري اللي كيسولو، و l'application راه كتدي لك 10% في كل course وصلتيها، 10% كتديها، 10 دراهم مثلا كتدي درهم، 20 درهم جوج، المهم بحال هكاك 10% اللي كتدي. وهنا الدراري فاش كتدخل التقييم، هنا دوك الناس اللي وصلتي تيبقاو يديروا عليك واحد ال commentaire، فهمتي؟ فاش كيديروا لك commentaire، واحد اخر بيركب معاك كيجي كيقرا تما، تيشوف هذا واش مزيان، واش تعامل مع الناس مزيان، وكيثيق فيك. بحال دابا البنات اغلبية هادشي اللي كيديروا، كيدخلوا لذاك التقييم ديالك كيشوفوا كيفاش كتعامل مع الناس. داك الشهر دخلت 2911 درهم، هذه دخلت نقيه، هما راه ناقصين منها، هي راه دخلت normalement 3308 درهم، يعني l'application دات واحد 400 درهم، فيها 236 courses، غتكون ضربتها في 20 يوم. ولكن انا ما خدمتش النهار كامل، وشي ايام راه كنخدم شي 5 les courses وكنجلس تنكون ما مساليش. الخدمة فيها ما يدار، ولكن كتبغيها الصبر. راه المرة الاولى راه كنخربق انا هنا وهنا وهنا، كتلقى راسك ضيعتيها l'essence ديالك كدور، ولكن مع الوقت كتعلم، كتولي عارف كل مدينة. دابا ما نقدرش دابا نقول لك انا في مدينة نبقى نقول لك سير لهنا سير لهنا سير لهنا. كل مدينة والبلايص اللي فيها خدامين والوقت اللي خدامين فيها. كاينه شي بلاصة اللي غتمشي لها بالنهار غتكون ميته فيها الحركه، وغتمشي بالعشيه وغتخدم فيها مزيان. يعني كل واحد يعرف الدراري مدينته كيفاش غيخدم فيها، امتى الناس كيهبطوا للبحر، اين بلاصة كتكون عامره، الحي اللي تيكون عامر بالليل، الحي اللي فيه بزاف ديال الناس. هادشي اللي كتجي تشوف وكتشوف الوقت، الوقت غادي تتعلمو مع انت خدام. دابا راه انا خرجت direct ب moteur، غادي نعرف فين غادي نمشي وفين غنهز البلايص على حسب الوقت اللي عندي في الساعه، غادي نعرف فين غادي نمشي. يعني الدراري غير بدا وصبر. في الاول غادي تشد واحد ال course، جوج تاع les courses، واحد النهار غادي تدور وما تلقى حتى واحد، ولكن غير صبر، واحد الوقت غادي تتعلم، غتولي خارج من داركم وعارف فين غادي تمشي. ندور دابا الدراري في la page، غادي نهز الاسئلة اللي بانوا لي كيتعاودوا في les commentaires. وغادي نجاوبكم عليهم. الا جاوبت واحد راه بحال الا جاوبت واحد اخر، كتلقى نفس السؤال شحال من واحد كيعاودو. نبداو دابا بهاد الدري هذا. انا في مراكش عندي 18 عام، واش يقبلوني؟ وبشحال ديال الوقت نتسنى باش يجاوبوني؟ وما 19 عام هي القليله، 19 عام من الفوق كيقبلوك وكيجاوبوك في 4 السوايع 6 السوايع. المهم 19 عام هي اقل حاجة. انا يلاه بديت كندير inDrive، من الاحسن واش نبقى ندور حتى تجيني commande ولا نوقف في شي بلاصة؟ القضية ديال الدوران في الاول، احسن حاجة هي فين ما وصلتي شي واحد بقى واقف واحد 10 دقائق، 10 دقائق بقى واقف تجيب شي commande، حيت فاش كدور في الاول ما كتكونش عارف فين غادي، كتبقى كتخسر في l'essence وكتعطل تجي commande. يعني فين ما مشيتي وقف واحد شويه، الا حطيتي تاني شي واحد في شي بلاصة خاوية وعرفتي انت ما يركب حتى واحد، ديك الساعة démarrer. المهم في الاول حسن تحط بنادم وتوقف واحد 10 دقائق. يا بقيتي هكا الدورة كتضيع l'essence و les courses راه ما تجيبهمش. هادشي في الاول، من بعد راه غادي تعرف البلايص فين غتمشي وداكشي. ماشي مشكل نخدم ب 33 وبلا permis واخا يكون عندك ديال طوموبيل. المهم 33 صانية 90 كاع ماطر صغار بلاكا صغيرة راه بلا permis تقدر تخدم فيهم بلا permis. راه وريتكم في الاول كيفاش تدخل بموتور بلا permis. هاد الدري دابا بغا يدير inDrive وبغا يعرف واش يوصل بنادم ولا يدير livraison. نقول لك انا احسن حاجة هي توصل بنادم. livraison دابا مازال ما زعموا عليها الناس بزاف، قلال les commandes اللي كيطيحوا. واش application كتقطع عليك شي حاجة من الخلاص ولا لا؟ l'application كتشارجيها وكل course دخلتي كيدو لك 10%. الفلوس اللي كتشد نتا كاش راه كتشدهم كاملين، ولكن راه مشارجي l'application كيدو لك واحد 10%. كتشارجي 20 درهم ولا 100 درهم كيبقاو يهزو 10% ديالهم. الا عجبكم هاد ال plan ديال تبقاو تسولوا ونجاوبكم في فيديو بحال هكا اسئلة واجوبه، ديروا قلب في commentaire. تنساوش هاد الدراري abonner، راه بزاف كتفرجوا وما دايرينش abonner. راه الثلاثة هادي مازال ما نعسنا، واش ما نستاهلوش abonner؟ يلا طلعوا. They talking about you, you don't see the shade. Switch up your style, you take any lane. Switch up your cup to kill any pain.